ما كاين واحد العباد صرا له حاجة برك عيانه في هاد الدنيا يولي كاره حياته، abandonner direct، يقول لك ما عنديش زهر، الدنيا contre. شوف، في هاد الدنيا كراجل راح يصرى فيك الباطل، راح تحشالك، راح تدي الضرب، راح يكسروا لك قلبك، راح تجهل، راح تحير كاع واش راح يصرى فيك. عندي الحب، عندي ضرابي في وجهي، في راسي، في كاع ال corps، حتى في قلبي، وعندي ضربه ضرابي اللي حبيت نتخبى من هاد الدنيا على جالهم. تصدقني ما كاش ضربه ما تعلمتش منها، كاع الضرابي طلعوني لحقوني وين ماشي سهلة نزيد نتقاتل. نوض مادام مازالك ماكش تنوض تحت التراب، نوض نوض، ما تبقاش تحوس على النساء. النساء راح يجوا ليك نهار تولي تحس باللي ما كاين حتى وحده تستاهلك، نهار تولي خير من بزاف رجال في المجتمع، parce que كاع الرجال تاع دوكا عندهم مدامات وانت راك خير منه، تسمى المدامات كاع هذوك ما يستاهلوش. نوض شوف الباك تاعك قد منه capable يولي، نوض شوف مخك وقفازتك شحال capable تعمر لك جيبك. لازم تفهم باللي المجتمع تاع دوكا كاع مخو راه بعيد، لاتيين معميين من الصحيح، فيلمات، سهرات، نتفليكس، الشهوات، الخماج في الانترنت، كاع ماشي قادرين يكونتروليو عقولهم والنفس تاعهم، وكاع ضعاف وعندهم الاكتئاب وكارهين حياتهم. صدقني هاد الزمان ساهله بزاف تربح لو كان تقدر تكونترولي العقل تاعك، parce que رانا في وقت وين واحد ما يقدر.